شوفوا شوفوا ما شاء الله، شيرازي مهجن سكوتش، سكوتش triple fold. شوفوا ما شاء الله، هذا هلا وصل جديد. انا سبق وحكيت لكم بدك تتابعني، بدك تتعب من جمال هالقطاط الحلوة. شوفوا ما شاء الله، طبعا لونها حلو ال orange، هذا نادر ما يجي انه سكوتش بيجي بالوان ثانية، معروف السكوتش دائما بيجي لون رمادي، لكن شوفوا هالجمال هذا. شوفوا ما شاء الله، هي شو بدك؟ شو ما عم نصورك، ما عم نصورك يا قلبي. يلا شوفوا ما شاء الله، تأملوا جمالها ما شاء الله تبارك الله، من كثر مو صغار ادينيها مو باينين، شايفين مو باينين، سبحان الخالق. هاي هلا وصلت جديد. شوفوا شو بدك، شو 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 وين وين وين؟ شو عملي لهم bye bye، يلا عملي لهم bye bye. ما شاء الله، خلص خلص خلص.